برز احسن من يقول لك هكا مسافرين. احسن من حولي بدزته. الله يستر. مالك تضحك؟ اه. انتم المشاهدين نضحككم بعدا شويه، واخا تا مرضت دازت عليا، لكن الحمد لله دابا دار الايامات راه شويه. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معنا في فيديو جديد ونهار جديد. نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم اليوم معنا في فيديو جديد. السلام عليكم المشاهدين، كلكم تكونوا بخير وعلى خير، والسلام عليكم في هذا الفيديو الجديد. السلام عليكم في الفيديو جديد. حنا غادي نعمرو كويس ساعتين وتبعوا معنا. حنا غادي شكرا للناس اللي متبعين، الله يسهل عليكم، شكرا لكم بزاف. حنا غادي نديرو كاسكروط وتبعوا معنا. بسم الله. حنايا ما حيت 3 عبريريت صغير قادنا. اليوم النهار مشمش وزوين يا كمان. oui، كاين اليوم الشمس، الله يعطينا الشتا. عطانا الله يستر، قلنا البارح كتكون الشتا، كان الغيام وداك الشيء، قلت الايام في بعض تولي غدا ان شاء الله وقيلا تكون الشتا. هسه الشتا ما بقى لا غيام لا حتى حاجه، نعم ربي تبارك وتعالى يرحمنا وقت ما غادي الشتا. الربيع ولا كل شيء، داكشي اللي كان الله يستر، لا داكشي اللي كان نايض ولا كالو البهيم مساكن، الله يعطينا الشتا البهيم كل شيء لا باغي الشتا، الزرع وكل شيء كرم. دابا حتى ما صبتش الشتا غادي يغلى البال ويغلى العلف، واخا حتى راه غالي دابا، واخا بلا تصب الشتا غالي دابا. تصب الشتا داكشي غالي. والله يعطينا الشتا. كاين اللي يولدوا ان شاء الله يولدوا لي دابا البقايرات ما عندهم ما ياكلوا، كاين ولا واش. والله يعطينا الشتا، نعم ربي تبارك وتعالى يرحمنا. امين. واخدي déjà قربت الدورة الأولى. ها؟ خاصك تقراي مزيان أخديجة باش تجيبي إن شاء الله النتيجة مزيان، ياك؟ ها؟ إيوا ادعوا مع المشاهدين إن شاء الله تجيب شي نتيجة زوينة إن شاء الله، ياك؟ إن شاء الله. وادعوا مع أيوب إن شاء الله تا هو الله يسهل عليه، الله يعطيه النجاح، الله ينجح وليداتنا ووليدات المسلمين كلهم. آمين. إيوا حافظي مزيان أخديجة، خديجة كتحفظ مزيان هي وأيوب. بابا راه زارع الجلبانه والفول، خاصة عشا. ان شاء الله بالعطله نصور لهم فيديوهات زوينين تما ان شاء الله. خلينا حيدين قربت العطله، نبينوا لهم الزيتون كلشي تبارك الله ولا زوين. والله كاين الله يعطينا الشتا، راه داكشي باغي الشتا. اي حاجه خاصها الشتا. الله يعطينا الشتا. المرا هو كلشي. كلشي على الشتا. قال لك البيع والشراء مع السما. كلشي على الشتا. ولكن واخا هكاك الوقت ما بقاتش كيف ما كانت شحال هذا. شحال هذا كانت لما صبت الشتا ما كاينه حتى حاجه، دابا راه بنادم ولا كي يصنع داك الشيء. ولكن الشتا وليدي زوينه قال لك الشتا. لكن ما كاينش ما احسن من الحاجه الطبيعيه. دابا قدامنا شتي الناس زرعوا زرع باقي ما دار معاها، هذا باقي صغير. كيف ما كاينه الشتا جبت على مولف في هذا الوقت راه قدامنا دابا قدامنا هنا باقي صغير زرع، يلاه طلع شويه وقع حد مولف في هذا الوقت الزرع فينا تبارك الله. مولف تبارك الله راه الزرع تبارك الله جلس ولا قرر يجلس. والربيع مولف الربيع تبارك الله تا هو مولف فيه. الربيع والورد. والورد كلشي تبارك الله مولف داكشي زوين. شنو يجلس؟ كيولي كبير. تيكبر ويطيح زعما. كيولي كبير هذيك الساعه زرع. الدكه ما عادش كي غتجي. غتجي زوينه قال لك الطيب على الحرنه كيحيد القرنه نوع كيقول لهم راه كان ساس بيكم عقلي. ودابا راه ماشي الحرنه، دابا راه العصر. دابا راه العصر، دابا دار الترديد، كنقول حنا الترديد، الناس كلهم كيقولوا لها الترديد. ما كاينش يقول لها كاسكروط. كاين اللي كيقول لها كاسكروط، كل واش كيقول لها. هانتوما المشاهدين حنا عمرنا ساك ان شاء الله قدار وقع قدار كشكاو ياك عيني. قال لك. كصبر احسن من واحد يقول لك هكا نسى سميتها. احسن من حاولي بدزتو. الله يستر. مالك تضحك؟ انتم المشاهدين نضحككم بعدا شوية واخا تا مرضت راه دازت عليا، لكن الحمد لله دابا بعدا هاد الايامات راه شوية. الحمد لله. نضحككم بعدا شوية، ما كانش واحد لاش باش بيبقى عاقد الغوباشتو اللي عاقد غوباشتو. نبقاو حنا مغاوشين. نبقاو مغوبشين، التغوبيشه ما عندها ما دير، هاك ولا هاك. عاد تسرح وصح. شو تقولي؟ شو تخربقيتي؟ كان زوين هذا عيب ياك. كاس مشحر تبارك الله، مشاهيناكم فيه. نتمنى المشاهدين نتمنى يعجبكم. عندنا المشاهدين داكشي اللي كان راه حنا حطيناه دابا. طلعوا علينا الله يسهل عليكم، شكرا لكم بزاف. حنا دابا غادي نتغداو نرجعوا معكم المشاهدين. راس العام قرب ياك ماما؟ نهار لا ان شاء الله. الله يدخل لنا الصحة والنور طول العمر. يا غديري لنا شي كيكة ان شاء الله. ياك علينا حيين. ياك هو ديال اليهود وباغا دير لنا شي كيكة. والناس كيديروا فيها الكيكه ويديروا فيها كاين اللي يدير فيها الفيسة. ولكن راه حرام. كاين اللي حرام يدير فيها تحتفل بيه. كلها واش كاين؟ كلها واش كاين؟ ولكن كاين اللي كيدير الحلوة كلها واش كاين؟ حرام تحتفل به هو ماشي. لا. ما عرفتش حرام وصافي. ورا الناس بعدا كاين اللي المهم حرام. علاش ما عرفت، واني المهم حرام. يلا حنا المشاهدين غادي نتردوا ونرجعوا معاكم. قبلوا علينا حنا راه اللي كانت كنشاركوها معاكم. انتم المشاهدين حنا دابا ترددنا حنا غنجمعوا معاكم. يلا. نوضي خالتي الحادكه، نوضي عاوني امك. ها خديجة كتعاونك ماما ولا لا؟ صعب. خديجة واخا هكاك راه حادقه. هي واحد المشيشه جات هي كلات معانا. سيدي ديال خديجة، ديالك هادي خديجة. نتمناو المشاهدين تطلعوا لنا القناة، الله يسهل عليكم كاملين. بارطاجيو لنا هاد الفيديوهات. دات لك المخدة ومشات. لا، زيد حتى المخدة، والله تدات. خديجة عدالة قلتي جمع، تجمع كل شيء. واش تدات كل شيء؟ خديجة راه مزروبة، جمعت هي كل شيء. هي عا سمعت جميع صاي جمع كل شيء. ديروا لنا لايك المشاهدين وطلعوا لنا الفيديوهات، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم ما بغيتو خاطركم. شكرا لكم بزاف بزاف. المشاهدين حنايا دابا راه ان شاء الله قربت العطلة، غادي نمشيو للبلاد ان شاء الله ونصوروا لكم. نصوروا لكم داكشي زوين ان شاء الله، الفول والجلبانه والربيع وكلشي. يا ربي عاد نصوروا لكم ان شاء الله حتى الكلام ديال الايوب. شحال هذا ماشي نصور لكم الكلام وكلشي. وسبحان الله ما كينساونيش واخا كيعرفونا، كي انا وخديجة وكلشي يعرفونا دابا ايوب. واخا تنتعطل عليهم، تكون عندي قرايه ما تمشيش عندهم ديما، تيبقاو عاقلين عليا. راه كندوي معاهم وما كيديروا حتى حاجة.